الأمم المتحدة تكشف تفاصيل مبادرة الحوار لحل الأزمة السودانية. الشرطة السودانية تعلن اعتقال 86 شخص بعد احتجاجات دامية. مريم المهدي تقدم خريطة طريق لإنهاء أزمة السودان وتحذر. ولاية الخرطوم تحذر من أمر خطير يهدد ملايين السودانيين. عضو سيادي يتعهد بوقف انتهاك حرمات مستشفيات الخرطوم. بدء إجراءات تنفيذ الترتيبات الأمنية لقوات حركات الكفاح المسلح بدارفور. الذهب السوداني يتراجع بشدة في الأسواق العالمية. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة جديدة من قناة السودان نيوز. نرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وتحفيزنا بعمل لايك للفيديو. ننتقل الآن من العناوين إلى تفاصيل النشرة. أعلن ممثل الأمين العام للأمم المتحدة في السودان فولكر بيرتس تفاصيل مبادرة الحوار التي أطلقها لحل الأزمة السودانية. وقال بيرتس في مؤتمر صحفي بالخرطوم إن البعثة الأممية في السودان يونيتاميس لن تحدد مشروعا لحل الأزمة السودانية، وإنما ستقدم الدعوة للأطراف السودانية المختلفة والاستماع لمقترحاتها، ثم ستساعد في جمعهم على طاولة مستديرة يديرها السودانيون للتوصل إلى حل متوافق عليه. وأشار إلى أن البعثة الأممية قد تستلهم مبادرة رئيس الوزراء المستقيل عبد الله حمدوك التي اقترحت جلوس القوى السياسية والمدنية ولجان المقاومة بالسودان على طاولة مستديرة. وأكد أن بعثة يونيتاميس أرسلت دعوات لكل الأطراف السودانية للاجتماع معها على انفراد ومناقشة رؤاها ومقترحاتها قبل أن تقرر الخطوة المقبلة. وأشار إلى موافقة الأغلبية على قبول الدعوة بما فيها المؤسسة العسكرية والأمنية التي قال إن الاعتراض لها على مبادرة الأمم المتحدة. وقال إن لجان المقاومة السودانية أعلنت رفضها الجلوس على طاولة واحدة مع المكون العسكري، لكنها لن ترفض التشاور مع بعثة الأمم المتحدة. أعلنت الشرطة السودانية مقتل مواطن في مدينة بحري شمال الخرطوم وإصابة 22 من أفراد قوات الشرطة و8 مواطنين خلال احتجاجات شهدتها العاصمة الخرطوم وعدد من ولايات البلاد. وقالت الشرطة في بيان لها إنها تعاملت مع الحالات المتفلتة بالقدر المعقول من القوة القانونية واتخذت في مواجهتهم الإجراءات القانونية، مشيرة إلى إلقاء القبض على 86 من المتهمين، في حين تعرضت 4 مركبات تتبع للشرطة لتهشيم زجاج. وأكد البيان أن قوات الشرطة ظلت تطلع بواجباتها القانونية في تأمين المسيرات والممتلكات العامة والخاصة حتى نهاية الحراك بجميع المحليات، مجددة جاهزيتها للاطلاع بواجباتها القانونية وتقديم الخدمات للمواطنين، وفي مقدمتها توفير الأمن والسلامة العامة. وشدد بيان الشرطة السودانية على استعداد لجان أمن المحليات للجلوس مع قادة الحراك للتنسيق وتحديد خطوط السير وتأمين لضبط المتفلتين الذين يستغلون المواكب لتحقيق أهدافهم غير المشروعة، وذلك لضمان سلامة المشاركين وحماية الممتلكات العامة والخاصة. وكانت لجنة الأطباء المركزية في السودان أعلنت مقتل متظاهر خلال الاحتجاجات التي شهدتها العاصمة الخرطوم. التقت الدكتور مريم الصادق المهدي نائبة رئيس حزب الأمة القومي بالقائم بالأعمال الأمريكي في السودان براين شوكان ونائبته أمبر باسكت والمسؤول السياسي بالسفارة الأمريكية في الخرطوم جاستن ويليامسون، حيث تناول اللقاء المبادرات المطروحة للخروج من الأزمة الراهنة في السودان. وعرضت الدكتور مريم الصادق المهدي ملامح خارطة الطريق التي قدمها حزب الأمة القومي لبناء توافق سوداني عبر مائدة مستديرة، مشيرة إلى أن المقاومة السلمية للقرارات التي أصدرها الفريق أول عبد الفتاح البرهان رئيس مجلس السيادة الانتقالي في 25 من أكتوبر الماضي أكدت حقيقة تطلع الشعب السوداني لتحول مدني ديمقراطي، وأن العنف الذي تعرضت له المواكب غير مبرر ومدان ومرفوض. وأكدت وزيرة الخارجية السودانية السابقة أن حزب الأمة القومي يدعم المقاومة ويسعى لحل سياسي عبر توافق قوى الثورة على استعادة المسار الديمقراطي. وأشارت الدكتور مريم إلى الخطوات المطلوبة للخروج من الأزمة الحالية والتي تحتاج إلى الحكمة والمرونة والوحدة. من جانبه أكد القائم بالأعمال الأمريكي على ضرورة التقارب بين القوى السياسية والشارع الثوري حتى ينخرط الجميع في حوار بناء وفاعل.
صعدت حالات الإصابة بكورونا بولاية الخرطوم مع بداية العام 2022 بعد أن انخفضت في نهاية العام المنصرم، حيث بلغ عدد الحالات المؤكدة للأسبوع الأول من شهر يناير 2022 792 حالة، مقارنة بعدد 336 حالة في الأسبوع الأخير من ديسمبر 2021، فيما بلغ عدد الوفيات خلال أسبوع 42 حالة. ودعت اللجنة العليا المشتركة لمجابهة كورونا بولاية الخرطوم في اجتماعها أمس برئاسة والي الخرطوم المكلف الأستاذ الطيب الشيخ إلى التخلي عن حالة تراخي في التعامل مع كورونا التي تضرب العالم خلال هذه الأيام، فيما حذر الدكتور محمد التجاني مدير إدارة الوبائيات من خطورة الموجة الرابعة في ظل محدودية إمكانيات مراكز العزل بالولاية، مطالبا بالتقيد الكامل بالاحترازات الصحية. وبرز من خلال الاجتماع عدة مقترحات لدعم الخيار الوحيد المتاح الآن لتفادي الإصابة بتكثيف التطعيم، حيث أكدت وزارة الصحة توفر الأمصال ومراكز التطعيم وعددها 288 مركز ثابت ومؤقت وجوال، وتقرر تكثيف التطعيم وسط العاملين بالقطاعين العام والخاص والمعلمين والدور الاجتماعية وذوي الاحتياجات الخاصة. تعهد عضو مجلس السيادة الانتقالي الدكتور عبد الباقي عبد القادر الزبير بتذليل العقبات التي تواجه القطاع الصحي بما يمكنه من تقديم خدمات ترضي المواطنين. وبحث خلال لقائه بالقصر الجمهوري أمس بمديرية الإدارة العامة للطب العلاجي بوزارة الصحة بولاية الخرطوم الدكتور طه المسلمي الكباشي إمكانية تنسيق جهود القطاعات التي تقدم الخدمات العلاجية على مستوى ولاية الخرطوم بما ينعكس إيجابا على الولايات الأخرى في قطاعها العام والخاص والقطاع الخيري وقطاع الخدمات العلاجية في مؤسسات القوات النظامية. وأوضح الدكتور طه المسلمي في تصريح صحفي أن اللقاء استعرض الخطة الصحية لولاية الخرطوم لهذا العام، وتناول أهم قضايا القطاع الصحي إلى جانب موضوع ما شهدته المؤسسات الصحية من انتهاك لحرماتها خلال التظاهرات التي حدثت مؤخرا، مشيرا في ذلك إلى اجتماع عضو مجلس السيادة الدكتور عبد الباقي عبد القادر مع لجنة أمن ولاية الخرطوم مؤخرا، والذي اعتبر المستشفيات مناطق ذات خصوصية عالية يجب تجنبها خلال الاحتجاجات. ولفت مدير الإدارة العامة للطب العلاجي بوزارة الصحة بولاية الخرطوم إلى أن المبادرات التي أطلقها الدكتور عبد الباقي عبد القادر ووالي ولاية الخرطوم المكلف الأستاذ الطيب محمد الشيخ انطلقت بالمقر السابق للبعثة الأممية المشتركة بدارفور يوناميد بالفاشر إجراءات تنفيذ بند الترتيبات الأمنية التي نصت عليها اتفاقية جوبا للسلام في السودان، وذلك بإشراف نائب رئيس هيئة الأركان للعمليات قائد القيادة المتقدمة الفريق المهندس ركن خالد عبدين الشامي. وقال الفريق الشامي في تصريحات صحفية إن تنفيذ الترتيبات الأمنية لاتفاقية جوبا للسلام قد بدأت بالإجراءات الخاصة باستيعاب قوات حركات الكفاح المسلح بدارفور في القوة الأمنية المشتركة ذات المهام الخاصة بدارفور، وذلك تنفيذا لقرار القائد العام للقوات المسلحة الذي قضى بإنشاء تلك القوة لإعادة الأمن والاستقرار بدارفور وبسط هيبة الدولة وسيادة حكم القانون، مضيفا أن تنفيذ إجراءات الدمج تقوم بها فرق متخصصة من قيادة القوات المسلحة، وعد مواطني إقليم دارفور وأهل السودان عامة بأن الخطوة سيكون لها ما بعدها في مسألة الاستقرار الأمني بالبلاد. فيما وصف العميد ركن عبد الحكيم علي نابلي رئيس لجنة الترتيبات الأمنية في الجانب الحكومي انطلاقة تنفيذ الترتيبات الأمنية لاتفاقية جوبا للسلام في السودان بأنها حدث تاريخي لجهة أن تدريب وإدماج قوات حركات الكفاح المسلح بدارفور في القوات النظامية. تراجعت أسعار الذهب في السودان بعد أن شهد الذهب استقرارا بالأسواق العالمية قرب أدنى مستوى له في 3 أسابيع، وبلغ جرام الذهب عيار 24 في السودان خلال التعاملات 25220 جنيه، وسجل سعر جرام الذهب عيار 21 وهو الأكثر تداولا في الأسواق صباح التعاملات في السودان نحو 22068 جنيه، وسجل سعر جرام الذهب عيار 18 في بداية تعاملات اليوم في السودان نحو 18915 جنيه،
وعلى صعيد تعاملات الذهب الاقتصادي في السودان، فقد بلغ سعر جرام الذهب أيار 14 نحو 14712 جنيه، وسجل سعر أوقية الذهب في السودان نحو 784,346 جنيه، في حين سجل سعر جنيه الذهب في السودان نحو 176,545 جنيه. واستقر سعر الذهب قرب أدنى مستوى له منذ 3 أسابيع، مع انتظار المتعاملين بيانات التضخم الأمريكية لشهر ديسمبر كانون الأول، والتي قد تعزز توقعات رفع مجلس الاحتياطي الاتحادي لأسعار الفائدة في وقت أقرب من المتوقع بعد بيانات ضعيفة عن معدل التوظيف بأمريكا. ولم يطرأ تغير يذكر على سعر الذهب في المعاملات الفورية، مسجلا 1795.11 دولار للأوقية الساعة 2:34 بتوقيت غرينتش، بعد تراجعه إلى أدنى مستوى له منذ 16 من ديسمبر كانون الأول عند 1782.10 دولار يوم الجمعة. عزيزي متابع قناة سودان نيوز، كيف يمكن إنهاء أزمة السودان؟ شاركنا برأيك في خانة التعليقات.